السلام عليكم، كيف نتوما اخواتي حبابي صحابي كل شيء لاباس بخير مع راسكم. نجيب لكم هاد المره فيديو جديد وغريب. هاد المره جبتكم مكاد البلادي، يعني تما عندنا الدار ديالنا في هاد الهدوء، في هاد الكالم. صراحه توحشنا هاد الهدوء وهذا الكلام ده. ودلا هنا البحر، كنا كنسلطيو من هنا الحجر ده. هنا كتكون في الصيف كتكون عامرة تبارك الله، والما صافية في حد الذهب ما شاء الله. وهناك هنايا كنت كنساليكم نوريلكم الدنيا. هنايا كورنيش خاوي في الشتوى، كيكون عندنا خاوي فيه شي حد، ولكن في الصيف كيكون تبارك الله هذا البحر شويه محرك، ما كانش صغير. الصيف ما كتقدرش فين نزل اليبرة قوة تبارك الله. الناس الجو الخضار، الجو الخضورة زعما. الجو هنا كان باقي بارد، هو البحر. ولكن انا جيت من الكورنيش، الجهة الاخرى ماشي الكورنيش. الدنيا خاوية فاضية اللي كيقولوا المصريين، ماشي حتى واحد، ولكن مزيونة تعجبك هيدا في الشتوى. بالنسبة للتانس الدنيا خاوية. وان شاء الله اقدر تزوجت بواحد الانسان مصري ومشيت لمصر. جينا لمصر نشوفوا عاود ثقافات، نشوفوا عاود كلشي ديالهم ماشي بحال ديالنا الصراحه. كلشي ديالهم مغاير، سبحان الله. انا من فوق من السما كنصور من السما والسحاب من تحت، ما كيبان حتى شي حاجه. دابا اصعب شيء هي هذا الركوب تاع الطياره. الحمد لله جازت بخير وعلى خير. سبحان الله على المنظر، فحال الخبل. هذا كوبري ستانلي في اسكندريه، مزيون هذا الكوبري حتى مصر ما شاء الله. مزيونه رائع. هذا المنظر عنده روعه. هنا غنبين لكم اللقطات كلشي. هنايا شنو اسمه الغروب. هذا هنايا شارع الهرم. هذه المنصورة بلاد راجلي اصلا من المنصورة. جينا نتساراو فيها ونتصوروا. هنا كيجوز عليها الترن، هاد القنطرة. منظر مزيون رائع. كورنيش الترن جايز. سبحان الله، كيخرج المنادم كيبدل الجو، كتبدل له النفسيه ديالو وكيرجع متفائل. اللي كيقولوا كيرجع متفائل. سبحان الله، كتشوف الخضوره ربي وكتشوف اتساع ربي. سبحان الله، كتحس بالراحه في قلبك. وهذه مشينا لحديقه الحيوان. عندهم هاد ما عرفتش شنو كيقولوا لا، شي واحد بناها وعمل له هاد الطراز هذا. شفت لي شي فيلم فيه هنايا، قال لي عقلي شي فيلم ولا ماشي مسلسل ولا شي حاجه بحال هيدا شفتو. ولكن مزيون، منظر رائع. دخلنا هاد الجردة ما
متقدرش تخرج في هذيك الشي فن. اختو رحنا بقينا طالعين تصلنا الراس، وهي كتطلعك في ديك هذا الا بغيتي تطلع هما طالعين. شي مزيون، داكشي عندهم قديم ولكن مزيون. كتدخل بحال المتاهه، تدخل هنا تخرج من هنا، تدخل هنا وتخرج من هنا. كيخلعوا في الاول ولكن هما بحال هيداك عاملينهم، ولكن كتجبر تما الضوء وتجبر تما الناس وكتجبر ماشي زعما كتدخل شي حاجه مسلسه هيدا. هنا كتبقى طالعه هيدا وصافي. هنا حل المطعم كنا تغدينا فيه، عندهم ديك التماثيل ديك البرديات وديك الشي هذا كامل غير مطعم. تغدينا ووقفنا لا ماشي قلت محمد ديالي كيعمل لكم فراعنه. هانتينا كاملين فراعنه. يلا تحياتي وشجعونا باللايكات وبالكومنتيرات.